ولا غير نحاوه un entraîneur اللي ولا لعب demi-finale Coupe du Monde، اللي غير كيما ولا حق finale Coupe d'Afrique تربح، وعينوا هذا محمد الوهبي. هي كي تجي تشوف demi-finale Coupe du Monde انجاز غير مسبوق، لا افريقيا لا عربيا. ça veut pas dire دير انجاز معناتها le style de jeu تاعك راح يبقى صالح. بداو يروماركيو باللي مستوى الركراكي ماهوش يواكب مستوى جوده اللاعبين وتطور جوده اللاعبين، وال niveau تاع الركراكي ما لحقش ال niveau تاع حكيمي par exemple، meilleur arrière droit في le monde، ولا دياز تاع مدريد، ولا نايف اكار تاع l'OM. نوعية اللاعبين هذه يسحقوا منظومة مختلفه، يسحقوا منظومة لعب différente، ماشي كيما تاع الركراكي، خاطش هادو généralement يلعبوا في منظومات وين كلش structuré. البناء المنظم من الخلف ضروره، الضغط العالي في الامام ضروره. مع الركراكي différent. مع الركراكي كيفاش نجح؟ نجح ب le bloc médium حتى le bloc bas و les contre-attaques، les transitions، un style différent اللي يقدر يمشي لك في منافسه ظرفيه، بصح كي تطول كانت باينة باللي بصح دير هاد la.